Bonsoir tout le monde، مساء الخير ومساء النور ومرحبا بكم. dédicace للشاب وحيد في اغنيته الجديدة زيديني عشقا، و dédicace تاني لوحيده قروج. راني نهدي لكم هذه الدقة من عندي.